ما ميزة العمل من المنزل؟ نعم، ما ميزة العمل من المنزل؟ الوقت. شنو الميزة؟ ها؟ الوقت. شنو يعني الوقت شنو؟ يعني توفر وقت الذهاب والإياب للعمل. ممكن يعني أوفر الوقت بالذهاب والإياب للعمل فأبقى أشتغل بالبيت. موجود هذا الاحتمال؟ موجود موجود موجود. التخلص من التنقل ومشاكله، مشاكله يعني الازدحامات وضيق الوقت أو الهدر بالوقت. إذن نسأل الأخت غادة نفس السؤال. إذا عرفتي إيه هسه، إذا عرفتي أعلى احتمال تاخذوه أو تقررون مع من نذهب، إلكم لو إلهم. السؤال يقول ما ميزة العمل من المنزل؟ أنت بالبيت ما تروحين، أكو أعمال يقومون بها الرجال يعني في البيت، خاصة في فترة الكورونا. يعني ناس ما قاموا يروحوا للدوام أو دوائرهم يقولون ابقوا اشتغلوا بالبيت. فقاموا. فميزة هذا العمل اللي ينطلق من المنزل ممكن الراحة، انه انا اكون يعني مسترخي بالبيت، مو تشنج يعني داخل العمل. اي او نقدر نقول الراحة، اي او الاسترخاء يعني داخل المنزل. الراحة او الاسترخاء داخل المنزل. الراحة.